السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم لكم 4 طرق منزلية مفيدة في علاج السعال طبيعيا بسهولة في البيت، ولكن نحيطكم علما بأن هذا الفيديو يستغرق جهدا في البحث والإعداد والعرض، فنرجو من سيادتكم أن تضغطوا لايك وتشتركوا في قناتنا لتنشروا الفائدة للجميع، وجزاكم الله كل خير. السعال، ما هو السعال؟ هو واحد من المشاكل الصحية الأكثر شيوعا، عندما يكون هناك انسداد أو تهيج في الحلق أو الممرات الهوائية العلوية، وعقلك يترجم وجود عنصر أجنبي ويقول على جسمك التعامل بالسعال لإزالة هذا العنصر الغريب. يمكن أن يكون السعال أيضا بسبب عدوى فيروسية أو نزلات البرد والإنفلونزا والتدخين أو المشاكل الصحية مثل الربو والسل وسرطان الرئة. بعض من أعراض السعال هي حكة في الحلق، ألم في الصدر وعدم الراحة، بدلا من استخدام أكثر من وصفة من شراب مهدئ للسعال. يمكنك تجربة بعض العلاجات الطبيعية للسعال باستخدام مكونات متوفرة في مطبخك. فيما يلي أهم وصفات علاج السعال والبلغم. أولا، الكركم. عشبة الكركم له تأثير علاجي ممتاز على السعال، وخاصة السعال من النوع الجاف. الطريقة: تسخن نصف كوب من الماء في وعاء حتى يغلي، ثم إضافة ملعقة من مسحوق الكركم وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود وملعقة واحدة من العسل. يمكنك أيضا إضافة القرفة العصا. تغلي هذه المكونات لمدة 2 إلى 3 دقائق، ويشرب ذلك المشروب يوميا حتى تتحسن الحالة. 2. الزنجبيل. الزنجبيل هو واحد من العلاجات الطبيعية الأكثر شعبية بالنسبة للسعال. أما الطريقة فتقطيع الزنجبيل الطازج إلى شرائح صغيرة وسحقها قليلا ووضعها في كوب من الماء وتركها حتى تغلي، وشرب هذا المشروب العشبي 3 إلى 4 مرات في اليوم للتخفيف من التهاب الحلق والسعال بدون توقف وحتى البلغم. يمكنك أيضا إضافة بعض عصير الليمون والعسل لذلك المشروب. 3. الليمون. الليمون يمكن استخدامه في مجموعة متنوعة من الطرق لعلاج السعال، فالليمون له خصائص يمكن أن تقلل من الالتهابات وكذلك القدرة على مكافحة العدوى لوجود نسب كبيرة من فيتامين سي. الطريقة: يمكن صنع شراب للسعال بسيط من خلال الجمع بين ملعقتين من عصير الليمون وملعقة واحدة من العسل وتسخينه حتى التدفئة، وشرب هذا الشراب الصحي عدة مرات في اليوم. طريقة أخرى لاستخدام الليمون هو مزج عصير الليمون مع قليل من العسل وقليل من الفلفل الحار ويشرب بعد ذلك. 4. الثوم. الثوم يتميز بوجود مكونات مضادة للجراثيم ومضادة للميكروبات التي تساعد على علاج السعال. فالطريقة بأن تغلي من 2 إلى 3 فصوص من الثوم في كوب من الماء وإضافة ملعقة صغيرة من الزعتر وتركها لتبرد إلى درجة حرارة الغرفة وإضافة بعض العسل وشربه، وهذا سوف يساعد على التنفس بشكل سليم وتخفف من أعراض السعال الأخرى. تناول فص من الثوم المطحون وخلطه مع بعض قطرات من زيت القرنفل وبعض العسل لتخفيف التهاب الحلق. يمكنك أيضا استخدام الثوم في الطبخ وإضافته إلى الأطعمة. نشكركم على حسن استماعكم، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا لتحظوا بكل مفيد لصحتكم وعافيتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.